ها، ايش رايك يا سكيكه؟ والله جنان. ها؟ الرحمن ما شاء الله. ها. ما تجي هالشمس ابد هذه. مرة. ابدا ما تطق هالشمس. الله عليك. إيه، شوف. طيب ابو مشعل. سم. الله يطول بعمرك. الاضاءة المواصير القديمة هذه يلي هي الاضاءة العلوية، طبعا هذه الان جديدة هذه، ولكن مثل الماسورة الزرقاء اللي ركبت عليها هذه تعتبر من القديمات. اي شركة اللي قامت لك الحين بتنوير الشوارع؟ والله ما اذكر انا ما اعرف. الاضاءة. ما كان جتنا شركة كوريه اشتغلت على، شفت المواسير ذيك السوداء؟ نعم. هذيك اللي اللي هي ركبت حقت الكيابل. البكرات. بكرات. ايه هذيك. نعم. هي شركة كوريه. طيب طبعا العداد يصير من داخل المنزل. ايه الله الله. ما يصير بالخارج. لا لا، ما في جوا اصلا. في امبيرين. في فيوزين. فيوزات. ايه. الله اكبر. وخمس ترى 5 امبير. هذه لا لا، تذكرك. هذه لا لا لا، هذه كلها هذه تذكرك، هذه الطرمه. الطرمه. ايه. هذه العين السحريه. إيه ليش يسمونها الطرمه؟ ليش؟ لانه يطل ولا يتكلم، اطرم يعني ما يشوف بس. ايه ويشوف من عند الباب. ايوه. اذا جاز الضيف يا هلا مرحبا، ما هذا الله يستر. الله نعم ما طيب. يتكلم. ابو مشعل. اول قديما اذا جينا طال عمرك جيتم لما هل ولا الجماعة وما لقيتوه، ما كان في جوالات، وعلشان يدري انكم جيتم للبيت وش تسوي؟ يربطون حبل. فهمت؟ يربط حبل. يربط حبل. ايه. ولا وغير الحبل؟ ما في الا حبل، انا هذا اللي اذكره. ما يكتب مرسول جينا ما لقينا. لا هذه عاد اوريقات يكتبونها. إيه؟ إيه لا هي تكتب، بس هذا في الاصل كان يربط حبل. الله اكبر. ولا وبعطيك معلومة. سم. يعني على اساس تكون الباب وين ينفتح معه؟ عادة يمين. إيه؟ اذا طق الباب الرجال ما يقعد في وجه الباب. إيه؟ يقعد هنا على جنب عشان ما يعور البيت. عشان ما يشوف البيت. الله يحسن إيه اليك. نعم. جزاك الله خير.